دابا اشنو بغيتي وعلاش جاي كتهددني؟ جيت حيت اللي في هذا الفيديو خطير وماشي شي حاجة خاصها تبقى تدور بين الناس. دابا جيني من الاخر، شنو بغيتي في المقابل؟ كاين واحد شدوه اليوم في الدائرة 4 في واحد القضية ديال السرقة. وانت مالك بهاد القصة؟ حيت انا اللي كنت معاه، هو كان غير كان سايق، انا اللي ضربت الضربة. ودابا اسيدي واش غيرجعوا ليا فلوسي؟ ما نقدرش نعرف لالا. المهم يمكن لكم تفضلوا دابا حتى الموعد المحكمة بعد يومين. سميه داك اللي شدوه. سميتو قردوش، ما عنده حتى دخل في هذا الشيء. يعني انت اللي كنتي معاه الدرع، كتعرف باللي تقدر تخرج من هاد الباب وما ترجعش تشوف الضوء. عارف، ولكن حتى الفيديو يقدر ما يتشافش مرة اخرى. من الاخر صاحبي يتمحى من الدوسي، يتمحى معاه الفيديو. البارح طيحتي واحد من اقوى الرجال عندي، النمر، كان يدي اليمنى وكان صليب. جيتي انت بهاد الفورمة ساليتيه. ايوا حنا هكا، حنا تزادينا قباح، حنا تزادينا بشوية القوة، حنا ما طلبناش القوة الله اللي عطاها لينا، حتى حنا كنا دراوش. ولكن سي عجباتني الجرأة ديالك. نقدر نخرج قردوش من القضية ونخلي الملف يتبخر بحال الا عمرو ما كان، ولكن بشرط. اشنا هو هاد الشرط اللي عندك؟ بلاصة النمر ولات خاوية، وانا ما كنضيعش الرجال اللي عندهم القلب د الحجر. من الاخر واش باغي تبقى غير شفار ديال الصيكان ولا تدخل تخدم مع الناس الكبار؟ حيت ليها ها انا ما عمري خدمت عند شي واحد، ولكن الا كان الثمن هو حرية صاحبي. نسمع شنو عندك بعدا. هادشي اللي عجبني فيك، ما كتجريش ورا الهضرة الخاويه، كتفهم اللعبة مزيان قبل ما تدخل ليها بان او لا. لا اللعبة باينة او واضحة. انت بغيتي شي واحد يدير الخدمة الموسخه ديالك وبلا ما يسول بزاف. سمويها كيف ما بغيتي، هاد الخدمة فيها رزق كبير، ولكن خاصها رجال واقفين على رجليهم. السيدة اللي سرقتي تعرفات عليك فينا هي ديك العياقه ديالك. تقاداو ليك، ما غينفعك دابا لا محامي لا دكتور. وانا شنو الدور ديالي؟ دابا ماشي مهم الدور ديالك، المهم نشوف واش نقدر نثق فيك بعدا ولا غير. جيتي دير فيها قاصح قدامي. الثقة كتبان في الافعال، واول فعل دابا هو قردوش يطلقوه. صاحبك حسبو خرج قبل ما تخرج انت مع داك الباب، ولكن من اليوم الا عيطت لك غتجي، والا عطيتك شي مهمة غديرها بلا نقاش. والى سالات الخدمة اللي بيناتنا. الخدمة ما غتساليش في هاد البلاد ولدي. المهم صاحبي خرج، غادي يخرج وغادي يعرف باللي صاحبه ماشي غير شفار.